السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد على قناة كروشيه كريمان. النهاردة إن شاء الله هنشتغل الجزء التاني من الجاكيت التريكو دوت. أنا اشتغلت معاكم في الجزء الأول الكم بالشكل دوت، وزودت يمين وشمال الكم عشان أعمل الوش والظهر. اشتغلت معاكم قلت لكم إن أنا هشتغل 25 سطر. من بعد ما خلصت الكم زودت 20 غرزة يمين و20 غرزة شمال، وهشتغل 25 سطر. هعدهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 سطر. الجزء اللي دلوقتي اللي احنا هنشتغله المفروض اللي هو انا اشتغلت الكم واشتغلت الجزء دوت، زودت 20 غرزة يمين و20 غرزة شمال، واشتغلت بالعرض الكامل دوت 25 سطر، اللي هو الجزء ده اللي انا واقفة عنده دلوقتي. دلوقتي المفروض ان انا هفصل الوش، هقفله لانه طبعا فيه فتحة بتاعة الرقبة، واشتغل الظهر كله قطعة مستقيمة، وبعد كده ارجع ازود الجنب التاني عشان اشتغل 25 سطر مرة تانية واشتغل الكم التاني. طيب انا عدد الغرز عندي 46 غرزة بتوع الكم و40 غرزة بتوع الجنبين، يعني العدد الكلي 68 غرزة. فانا هقفل نص عدد الغرز بالظبط، يعني نص 86 سوري، العدد الكلي عندي 86 غرزة. انا هقفل النص بالظبط اللي هو نص الكم والوش، يعني 86 على 2 يعني 43 غرزة. يعني انا هقفل من الغرز اللي موجودة على السنارة 43 غرزة، اللي هو بيمثلوا النص بالظبط، اللي هو المنطقة اللي عند الكتف بالظبط. طب في حاجة عايزين نفهمها، احنا دلوقتي لما هنيجي نقفل الجزء بتاع الوش اللي هو عبارة عن 43 غرزة، اللي هو من نقطة اعلى الكتف لحد الجزء بتاع الوش كله، مش هينفع نقفله خط مستقيم. لو قفلناه خط مستقيم لما نلبس الجاكيت هنحس ان الجوانب راجعة لورا، يعني مش هنعرف نقفلها كده، او تبقى شكلها مقفول سن علينا لقدام، لانه مفيش حردة. لازم يبقى فيه حردة في الجزء الامامي عشان يبقى الجاكيت مقفول نوعا ما، حاجة بسيطة يعني، ولكن مقفول، هيبقى فيه كيرف كده في التقفيل. فدي حردة الوش، دي هنحردها مع بعض دلوقتي واحنا بنقفل الجزء بتاع الصدر عشان ما يبقوش بعاد عن بعض ومفتوحين قوي. احنا لو قفلنا كده بشكل مستقيم زي ما برسم لكم، احنا هنشتغل ده الجزء بتاع الظهر، هنحرد فيه حردة الظهر او حردة الرقبة اللي في الظهر. الجزء اللي قدام مش هينفع يبقى مستقيم بالشكل ده، والا الجاكيت هيبقى راجع لورا، او هنحس انه مفتوح قوي وراجع لورا. لازم يبقى فيه كيرف، يعني هنقفل بتناقص، وفي نفس الوقت لما نيجي نعوض نفس الغرز عشان نشتغل الجنب التاني هنشتغل بنفس الطريقة. هنشوف ازاي لما نوصل للجزء التاني ان شاء الله. طب احنا هنعمل ايه؟ هنقلل واحنا بنقفل الجزء دوت. دلوقتي هنشوف هنقفل ازاي. هنحتاج دبوس علامات زي دوت. هبدأ اقسم عدد الغرز اللي موجودة على السنارة نص ونص، واحط دبوس العلامات بينهم. هعد 43 غرزة، واحط دبوس العلامات.
ده الجزء اللي انا هحرده بتاع الوش، ولازم اتأكد ان عدد الغرز الباقي 43 غرزة برضو. تمام. دلوقتي هبدأ اشتغل الجزء دوت اللي هو هحرده بتاع الوش. هبدأ انقص تدريجي بالشكل ده كده عشان يدينا الكيرف، وبقية الغرز هقفلها كلها على الاخر. لما اخلص الحردة هقفلها كلها مرة واحدة باقي الغرز. يعني الحردة هتبدأ من ناحية نص الكم ونص عدد الغرز، يعني من عند دبوس العلامات. طيب انا دلوقتي عند الحرف، يبقى هشتغل لحد دبوس العلامات سطر عادل عادي زي ما بشتغل غرزة الجاكيت، لحد ما اوصل لدبوس العلامات. كده خلصت السطر وما اشتغلتش اخر غرزة، ما اشتغلتهاش لاني هعمل حردة، فمش عايزة تعمل لي تدرج في الحردة بتاعة الوش. لو انتم متابعيني طبعا شايفين الفتل دي، ده وصلة الخيط. لما بكون بشتغل حردة ما بشتغلش الغرزة اللي هي بتبقى ناحية الحردة، عشان لو اشتغلتها بتعمل ارتفاع في نص الحردة. لو متابعيني او شفتوا لي فيديوهات قبل كده اكيد هتعرفوا الطريقة. بس دلوقتي مش عايزة اوجع دماغكم بيها، احنا مش بنشتغل اخر غرزة. ونقلت الغرزة اللي بعد كده لانها تعتبر اول غرزة، لانها اول غرزة فيها خيط. وبعد كده هقفل غرزة، يعني هقلب الغرزة اللي ورا على الغرزة اللي قدام، انزلها من على السنورة. كان في فتلة ناقصة او واقعة فبرجعها مكانها. انا جبت الغرزة اللي ورا ونزلتها من على السنورة، وبحافظت على الغرزة اللي قدامها على السنورة زي ما هي كده. انا قفلت غرزة، هشتغل غرزة كمان وبعد كده هنزل غرزة تانية، يعني هقفل غرزة تانية، يعني هنقص غرزة تانية كده 2. انا هقفل 8 غرز في اول مرة تناقص. 3. احاول ارخي الخيط ما شدوش عشان ما يطلعش الجزء ده عندي مشدود ويطلع الجاكيت مشدود لفوق. كده انا خلصت ال8 غرز، وهشتغل بقية السطر عادل عادي. لحد نهاية السطر. كده خلصت السطر.
وهلف الشغل، وهرجع برضو بالسطر كله عدل ما عدا برضو اخر غرزة لانها في قلب الحردة. لو اشتغلتها هتعمل معايا درجة وتبقى باينة ان في علو في الشغل، لكن لما بسيبها ما بتعملش معايا كده وبيبقى الشغل شكله افضل. عشان كده مش هشتغل اخر غرزة، وهشتغل السطر كله عدل لحد ما اوصل لاخر غرزة مش هشتغلها. كده خلصت السطر وسبت اخر غرزة. دلوقتي هلف الشغل وابدأ السطر التاني في التناقص. المرة دي هنقص 7 غرز، يعني هقفل 7 غرز. نقلت اول غرزة فيها خيط، وهقفل غرزة، اشتغل غرزة كمان وهقفل الغرزة التانية، هشتغل غرزة كمان وهقفل الغرزة التالتة، هشتغل غرزة كمان وهقفل الغرزة الرابعة، كمان غرزة، الغرزة الخامسة، 6، 7. يبقى انا كده خلصت السطر التاني في التقفيل. دلوقتي هكمل بقية السطر كله عدل. برضو خلصت السطر وهلف الشغل وهرجع برضو بالشغل تاني عدل لحد ما اوصل للغرزة الأخيرة. مش هشتغلها، هكمل السطر ده كله كمان عدل ما عدا آخر غرزة. خلصت السطر ما عدا آخر غرزة. دلوقتي هلف الشغل واشتغل السطر الثالث في التناقص. نقلت اول غرزة وهقفل اول غرزة، والسطر ده هقفل 6 غرز كده. 2، 3، 4، 5، 6 غرز، وهكمل بقية الشغل او بقية السطر عدل. خلصت السطر ولفيت الشغل وهرجع برضو السطر عدل لحد اخر غرزة مش هشتغلها. خلصت السطر وسبت اخر غرزة ما اشتغلتهاش، ودلوقتي هلف الشغل هنقل اول غرزة وهقفل 1، 2،
3 4 5 غرز. كده انا خلصت التناقص كله اللي انا كنت عايزة اعمله. 8 7 6 5. هنلاحظ ان بقى في كيرف كده في التناقص او في الوش اسفة، هيخلي عندنا الوش شكله مقفول شوية. دلوقتي انا هكمل شغل. انا بس حطيت الغرز جنب بعض عشان اوريكم، لكن هرجع الغرزة وهكمل شغل السطر كله عدل، وبرضو هرجع عدل لحد الغرزة اللي قبل الأخيرة. آخر غرزة مش هشتغلها. خلصت كده السطر وهلف الشغل وهرجع اشتغل الغرز كلها عادل ما عدا اخر غرزة. خلصت السطر بالشكل ده وسبت اخر غرزة. دلوقتي هلف الشغل وهقفل باقي الغرز كلها اللي فاضلة عندي، عشان كده اكون قفلت الوش كله وابدأ اشتغل في الظهر. اخر حلقة عندي ديت كده هسحب منها طرف الخيط، بس هقص الاول. وكده قفلت الشغل او قفلت الوش. هنبص كده نلاقيه عامل كيرف. طبعا هي الكاميرا مش مبينة الجزء كله لان الجزء طويل شوية عليها. اهم حاجة ان طريقة الحردة ديت هنستخدمها تاني لما نيجي نشتغل الجزء المقابل اللي هو الناحية التانية بتاع الوش. انا قللت 8 7 6 5. لو حسبنا عدد الغرز ديت تمانية وسبعة 6 و5، عدد الغرز 26. طب عدد الغرز اصلا بتاع الوش 43 غرزة، يبقى هنكتب 43 ونطرح منهم 26 غرزة.
ويفضل 17 غرزة دولت اللي احنا قفلناهم في الاخر قطعة واحدة. لما نيجي نشتغل الجزء المقابل هنبدأ ب17 غرزة، وهنبدأ نزود عليهم مرة 5 ومرة 6 ومرة 7 ومرة 8 عشان نكون جزء في نفس الحردة. ده شكل اهوت الصدر، والجزء اللي فاضل عندي دوت بتاع الظهر هنحرد فيه حردة بسيطة، وبعد كده هنشتغل بشكل مستقيم، وبعد كده نرجع نزود نفس عدد الغرز اللي نقصناه مرة تانية. احنا هنا كده ده اللي قفلناه. ودلوقتي عندنا ده الظهر 43 غرزة برضو. هنحرد حردة بسيطة وبعد كده نشتغل خط مستقيم ونرجع نزود تاني، يعني تناقص وبعدين مستقيم وبعدين تزايد بنفس عدد الغرز. لما نوصل للمرحلة ديت ونزود نفس عدد الغرز اللي نقصناها هيوصلوا 43 غرزة مرة تانية. هنبدأ بقى نشتغل الجزء دوت 25 سطر برضو زي الجزء التاني بالظبط. ده الجزء بتاع الظهر. هنحرد فيه حردة برضو من ناحية الكتف، هنقلل تقريبا 4 غرز ولكن بشكل يعني على عدد من السطور. كل سطر أو كل سطرين هنقص غرزة واحدة اللي هو التناقص بتاع الجزء دوت. طبعا التناقص 4 غرز دوت هنحتاج كام سطر عشان كمان لما نيجي نزود هنحتاج كام سطر، نعرف عدد الغرز او عدد السطور اللي هننقص ونزود فيها ونطرحهم من 50 سطر اللي احنا هنشتغلهم، لان الجزء بتاع الظهر دوت 50 سطر. هنحتاج تقريبا 8 سطور عشان نعمل تناقص و8 عشان نعمل تزايد. فهنشتغل عدد سطور 34 سطر بين الجزء بتاع التناقص والجزء بتاع التزايد. هنشيل دبوس العلامات خلاص مش محتاجينه، وهنجيب طرف الخيط وهنبدأ نحرد حردة الرقبة بتاعة الظهر. هنقل اول غرزة مش هشتغلها وهبدأ اشتغل من الغرزة التانية. هجيب طرف الخيط بالشكل ده. انا مش هربط الخيط دلوقتي، بعد ما بقى عندي غرزتين هقفل غرزة يبقى ده اول تناقص. بعد كده هكمل السطر كله عدل لحد اخر السطر. كده خلصت السطر وهلف الشغل وهرجع برضو بالسطر كله عادل عشان اوصل لنفس منطقة التقليل او التنقيص. هشتغل برضو السطر كله عادل برضو ما عدا اخر غرزة. خلصت السطر ما عدا اخر غرزة. طبعا الغرزة دي ممكن تبقى حرة شوية لان الخيط مش مربوط، فعادي انها تهوي معانا. دلوقتي هلف الشغل وهبدأ اقلل الغرزة التانية. دي تعتبر اول غرزة لانها اول غرزة فيها خيط فهنقلها
وبعد كده هرجع الخيط لورا وهقفل غرزة. دي الغرزة اللي انا بقفلها، هشد طرف الخيط كده هتلم معايا الغرزة. دي الغرزة التانية، وطبعا دي الغرزة التانية وانا اشتغلت سطرين، سطر رايح ورجعت، وده السطر التالت. انا لازم اعد السطور بتاعة الحردة عشان اعرف هتاخد كام سطر في التنقيص وكام سطر في التزويد، واحسب السطور اللي انا هشتغلها بشكل منتظم في النص. انا كده رحت ورجعت وسبت اخر غرزة، يعني خلصت سطر لحد الاخر وبعد كده رجعت كله عدل ما عدا اخر غرزة. ودلوقتي هلف الشغل هنقل اول غرزة وهقفل الغرزة التالتة، وده السطر الخامس. لان انا قلت لكم في المره اللي فاتت وانا بنقص ان ده كان السطر الرابع وخلصته لاخره ورجعت، يبقى كان السطر الثالث ورجعت بالسطر الرابع، وده السطر الخامس. طبعا هروح برضو بقيه السطر هكمله وهرجع، هيبقى السطر السادس، والغرزه الرابعه هنقصها في السطر السابع. هخلص السطر الاخر وارجع مره تانية ما عدا اخر غرزه. خلصت كده ما عدا اخر غرزه، ودلوقتي هنقص. انا كده في السطر السابع، دلوقتي هنقص اخر غرزة اللي هي الغرزة الرابعة. يبقى انا احتاجت 7 سطور بس عشان انقص الاربع غرز، مش 8 سطور. كان ممكن تاخد معايا 8 سطور في الطبيعي. عشان تنقصي مرة سواء اي عدد من الغرز في نفس السطر بنحتاج سطرين، عشان احنا بنكمل السطر وبنرجع سطر من غير تنقيص خالص. ولكن عشان انا نقصت في اول سطر خالص، كنت واقفة عند المكان اللي هنقص فيه على طول، ما اضطرتش ان انا اشتغل سطر عشان اوصل لمكان التنقيص، فالاربع غرز نقصتهم في 7 سطور بس. وده معناه ان انا هحتاج برضو 7 سطور تانيين عشان ازودهم مرة تانية. دلوقتي انا نقصت غرزة وهكمل بقية السطر السابع لحد اخره، وبعد كده هبدأ اعد السطور اللي في النص اللي بين التزايد التناقص والتزايد اللي هيبقى في اخر الظهر. هنلاحظ كده ان بقى عندنا كيرف كده شايفينه، ده بتاع حردة الرقبة. انا كده خلصت السطر اهو، ده الكيرف بتاع حردة الرقبة. يبقى انا بدل 8 سطور لا احتاجت 7 سطور بس، وهحتاج كمان 7 بس عشان ازود نفس عدد الغرز مرة تانية. يبقى 50 هطرح منهم 14 غرزة بتاعت التنقيص والتزويد، 7 و7 14، هيفضل عندي 36 سطر. يبقى انا خلصت دلوقتي تناقص وهشتغل 36 سطر بشكل منتظم، مفيش لا تزويد ولا تنقيص زي ال25 سطر اللي اشتغلتهم معاكم. 36 سطر وارجع تاني عشان ازود نفس عدد الغرز عشان اعمل الكيرف الناحية التانية بتاع حردة الرقبة. الجزء ده هيكون جزء طويل شوية لانه هياخد معظم الظهر. 36 سطر هحتاج دبوس علامات برضو عشان احطه عند اول سطر هشتغله عشان اكون عارفة بداية 36 سطر عشان اقدر اعدهم. في غرزة ما اتشغلتش هشتغلها. دلوقتي هلف الشغل وابدأ اول سطر في 36 سطر. هنقل اول غرزة وهنقل الخيط لورا وابدأ اشتغل عدل كله زي نمط الجاكيت عادي.
ودلوقتي هحط دبوس العلامات عشان ده اول سطر في 36 سطر. نبقى عارفين ان وش الدبوس او المكان اللي فيه راس الدبوس هو ده السطر اللي هبدأ اعد منه. هيكون سطر يعني من السطور الواطية مش من السطور البارزة اللي هو وش مش ظهر. وهكمل كل سطور عدل. هشتغل غير السطر ده 35 سطر كمان، وبعد ما اشتغلهم هرجع لكم مرة تانية عشان اوريكم الشكل عمل ازاي، ونرجع نزود الاربع غرز اللي نقصناهم مرة تانية ونشتغل الجنب التاني. وعلى الاغلب ان شاء الله هيكون في جزء تالت للجاكيت ده لانه طويل شوية. لما ارجع لكم هنعمل التناقص التزايد مرة تانية بتاعة الرقبة، وبقية الجاكيت ان شاء الله هنشتغله في الجزء التالت اللي هو الجزء اللي هو 25 سطر والكم التاني، وطبعا الاطار اللي هيتشغل على الوش كله والرقبة وعلى الجاكيت من تحت. انا كده بشتغل بشكل منتظم مفيش اي مشكلة. بشتغل لحد اخر غرزة، ولما باجي اشتغل السطر اللي بعده بنقل اول غرزة من غير شغل. انا اشتغلت اهو اخر غرزة خلاص لانه مفيش حردة، ولما ابدأ السطر التاني هنقل اول غرزة من غير شغل زي ما كنت بنقلها قبل كده. ده السطر التاني من 36 سطر. انا كده هكمل بعد كده 36 سطر في كيرف كده بتاع حردة الرقبة، وبعد 36 سطر هشتغل كيرف تاني اللي هيعمل حردة الرقبة من الناحية التانية او من الجنب التاني عشان يبقى شكلها دائري كده. وبعد كده هنبدأ نزود عدد الغرز اللي هيخلي الوش والظهر يتشغلوا مع بعض مرة تانية، وبعد كده نشتغل الكم. عايزة اوريكم بس الشكل لما بيتطبق عشان تبقوا فاهمين معايا الفكرة. ده كده الكم، ده المكان بتاع تحت الباط، وده الكم. دي حردة الرقبة من عند الظهر، وده الجزء بتاع الوش، وشايفين ان فيه ميل عشان يبقى قافل على بعضه شوية من قدام. الجزء دوت هرجع اشتغله مرة تانية بعد ما اخلص 36 سطر، وهشتغل 7 سطور اللي هعمل فيهم تزايد مرة تانية. بعد كده هشتغل 25 سطر والكم التاني مرة تانية. هشتغل دلوقتي 36 سطر وارجع لكم مرة تانية اوريكم شكلهم هيكون ازاي وطريقة التزويد. كده انا اشتغلت 36 سطر من اول دبوس العلامات. ده شكلهم، ودوت التناقص اللي انا عملته بتاع الرقبة. لو عايزين نعد السطور بنعد من المكان اللي فيه راس الدبوس بتاع العلامات. سطر عادل بالشكل دوت، السطر الغويط دوت، والسطر العالي ده سطر. بعد كده مرة في المكان الغويط ومرة في السطر العالي. هيطلعوا معايا 36 سطر. واخر حاجة سطر مقلوب. كده انا خلصت 36 سطر. بعد كده هرجع اعمل ازود نفس الغرز اللي انا نقصتها قبل كده عشان تديني كيرف الناحية التانية. انا كنت
عملت تناقص في المكان دوت في 7 سطور، نقصت 4 غرز، وهرجع ازودهم مرة تانية برضو في 7 سطور هزود 4 غرز. فدلوقتي هنزود 4 غرز. انا دلوقتي عايزة ازود في المكان دوت اللي هو فيه الابرة، بما اني زودت بما اني نقصت في اول سطر فهزود في اول سطر برضو، يعني هزود في السطر الاول دوت عشان عدد سطور التزويد تكون قد عدد سطور التقليل. فانا هشتغل السطر ده كله وهزود غرزة في اخره خالص، في الغرزة اللي قبل الاخيرة. ده سطر فردي، طبعا السطر الاول سطر فردي، فانا هزود في السطور الفردية، والسطور الزوجية هشتغلها بدون تزايد. انا هشتغل السطر كله ما عدا اخر غرزة، وبعد كده هرجع لكم عشان ازود معاكم. كده اشتغلت السطر كله، بقيلي اخر غرزة. دلوقتي هسحب الفتلة اللي بين الغرزتين كده اللي هي ديت، لما شدها كده تشد معايا الغرزة اللي على السنارة دي والغرزة اللي على السنارة التانية، وهلفها وادخلها كده في السنارة واشتغلها غرزة، يبقى انا زودت غرزة. في طريقة تانية للتزويد، اني اشتغل الغرزة مرة من قدام وما نزلهاش من على السنارة، واشتغلها مرة من الخلف، يعني اشتغلها مرتين، ودي طريقة تانية للتزويد. انا لفيت الشغل ودلوقتي هشتغل السطر التاني كله من غير تزويد. يبقى السطور الزوجية مش بزود فيها، انا بزود في السطور الفردية بس، يعني هزود في السطر الاول والتالت والخامس والسابع. هشتغل السطر ده كله لحد الاخر اللي هو السطر التاني، وهرجع السطر التالت كله ما عدا اخر غرزة عشان ازود في اخره. ده السطر التالت معايا، سبت اخر غرزة عشان ازود قبلها. برضو هسحب الفتلة كده اللي بين الغرزتين، بصوا لما بشدها كده شدت الغرزة اللي على السنارة، هلفها وادخلها على السنارة، وبعد كده اشتغلها غرزة، يبقى انا زودت الغرزة التانية. وده السطر التالت. هلف الشغل عشان اشتغل السطر الرابع. بنقل برضو اول غرزة مقلوبة عادي وارجع الخيط لورا، وبعد كده ابدأ اشتغل. دلوقتي برضو هكمل السطر الرابع لحد اخره، وارجع بالسطر الخامس كله ما عدا اخر غرزة عشان ازود قبل اخر غرزة. ده اخر السطر الخامس. ودلوقتي برضو هعمل نفس طريقة التزويد، هسحب الفتلة اللي بين الغرزتين وهلفها وادخلها على الابرة، وبعد كده اشتغلها غرزة عدل عادية جدا. دي وصلة خيط. انا بحب اشتغل اوصل الخيط، انا ما بعملش ربطة، بس انا ربطه دلوقتي عشان ما يضايقنيش في التصوير. ما بحبش اربط الخيط، باخد فتلة من ده وفتلة من ده كده وابرمهم اعملهم خيط فتلة في النص كده بتكون من الطرفين. دلوقتي انا لفيت الشغل وهنقل اول غرزة مقلوب، وهرجع الخيط لورا واكمل السطر السادس كله عدل، وهشتغل كمان السطر السابع ما عدا اخر غرزة عشان ارجع ازود الغرزة الرابعة واخر غرزة في التزايد. انا بوصل الخيط في العادي باخد طرف من القديم وبقسمه نصين كده، وبعدين باخد الطرف الجديد اقسمه نصين واحط الطرف منهم
مع طرف من الجديد مع طرف من القديم يديني فتلة خيط بنفس السمك في النص بينهم. اشتغل بيها مثلا 3 أو 4 غرز، وطبعا بيفضل معايا فتل في الجنبين بشطبها بإبرة التشطيب من غير ربط. دلوقتي انا هكمل السطر السادس وهرجع على السطر السابع عشان اشتغل اخر تزويد في نهاية السطر السابع قبل ما اشتغل اخر غرزة. كده انا خلصت ده السطر السابع، ودي اخر غرزة هزودها برضو هزود بنفس الطريقة. هشد الفتلة اللي بين الغرزتين، هلفها وادخلها على الابرة وبعد كده اشتغلها، ودي الغرزة الرابعة. وهشتغل اخر غرزة. الفتل دي هشطبها بعدين. ده شكل الكيرف معايا بعد ما زودت نفس عدد الغرز مرة تانية. شكل الجاكيت بيكون بالشكل ده كده. ده الكم. طبعا المكان ده يعني واسع شوية، لما هنشتغل الاطار اللي هيلف الوش والرقبة ويرجع تاني عند الوش هيضيق معايا طبعا فتحة الرقبة، وهيضيق معايا الوسع بتاع الوش. الكيرف اللي زي ما انتوا شايفين كده، والاطار هيركب عليه طبعا هيخلي الفتحة دي اضيق، وكمان الوش اضيق ويكون مقفول علينا مظبوط اكتر من كده طبعا، لان كده نحس ان المكان ده قليل. فطبعا الجزء ده لما نشتغله هيخلي الجوانب اللي قدام دي تكون عريضة شوية. طبعا بعد ما خلصت كده الحردة هبدأ بقى اشتغل 25 سطر دولت. طبعا مش هيتزودوا لانه في حردة برضو هتكون في الجنب التاني، هنتعلم ازاي نعملها بس في الجزء الثالث ان شاء الله. هنشتغلها ونشتغل ال 25 سطر والكم التاني. اشوفكم في الجزء الثالث ان شاء الله. سلام عليكم.